في اول حلقه من مسلسل العبث الشهير بيرم قدام دكاتره الكليه بتاعته بيشرح مشروع التخرج بتاعه اللي هو اصلا بيعيده كل سنه، تقريبا دي السنه الخامسه باين، واللي هو عن العناب وقدراته الخارقه. بس هل الكلام عن العناب ده اصلا بجد؟ بص، ده مش موضوعنا. فكره انك تعمل سوبر هيرو مش واو ومش اول مره تحصل اصلا، يعني اصلا طول عمر البطل الخارق في المجلات، وده كان اول ظهور قبل عالم السينما والمسلسلات اساسا. في كذا شركه اللي هي مختصه بتقديم البطل الخارق، اذا كان في مجله وكتاب او فيلم في سينما اي حاجه، يعني زي مارفل ودي سي. بس سبايدر مان كان غير، اول ظهوره كان 1962 في مجله عادي، يعني ما كانش فيلم لسه، وكانت هي نفس قصه بيتر باركر وعمته والعنكبوت اللي قرصه هو بقى ساعتها سبايدر مان بدل بيتر باركر. بس ده كان فكر الغرب، يعني ان هو يعمل بطل خارق وما كانش في عبث عادي. اللي كتب الشخصيه اصلا الكاتب الكبير ستانلي، فهيعمل حاجه ازاي؟ فاهم؟ لكن احنا هنا هنمشي عكس السير وملناش دعوه باللي حصل ده اصلا. هنجيب 3 شباب لسه رصيدهم الفني يا دوبك، وهنعمل سوبر هيرو مصر كده رايق. هنجيب احمد فهمي وهشام ماجد والنقيب تيسير فهمي اللي هو شيكو يعني. والثلاثه دول بداوا مشوارهم الفني هم في الجامعه، عاملين فرقه كده يعني بيعملوا افلام على الضيق اسمهم تمر هندي، وبيعملوا افلام هدفها مش الشهره بس. المشوار هدف منهم على بعيد لما عملوا فيلم رجال لا تعرف المستحيل سنه 2002. دي بقى كانت نقطه كده، فاهم، لمشوارهم الفني بقى، عشان الفيلم ساعتها انتشر وعمل ضجه، وكان ايامها اللي هو بيتنقل من كمبيوتر لكمبيوتر، ما كانش في عالم النت واليوتيوب. اليوتيوب اصلا 2004، فاهم؟ فاللي هو بيتنقل من كمبيوتر لكمبيوتر وكده يعني، لغايه لما تيجي النقطه الفاصله سنه 2008 وتعرض عليهم فيلم ورقه شفره. هتفك الشفره ولا لا؟ مفيش لك. ونكون اول مره نشوف الثلاثي في فيلم بطوله بقى وسينما وكلام من ده، والفيلم الصراحه جامد، وهم اصلا اسلوبهم جديد كده ومطرقع، اللي هو ده اللي خلاهم متميزين بسرعه. اصلا مفيش حد بيتبع نفس اسلوب الكتابه الجديد ده اللي هو الاسلوب العبثي. في مشهد هيعدي عليك كده وهتحس ان انت مش فاهم حاجه، هتقول هو ايه اللي بيحصل وفي ايه. عمر الشريف هيبوس ايدي عشان يعمل الدور. الله يرحمه، اختيار رائع طبعا. وغير ان هم ممثلين، لا هم كتبوا افلام ايكونيك فشخ، زي مثلا بوشكاش، احمد فهمي وهشام ماجد اللي كاتبينه، وفاصل ونعود برضه. حاجات كده متكلفه تعيش معاك كذا سنه، ومن الصعب في الفتره الزمان اللي احنا فيها وسط التنافس الكبير اللي احنا شايفينه اصلا تلاقي فيلم ممكن تتفرج عليه تاني لو شفت صدفه على التلفزيون. الثلاثي مليون مظاهر وهم متميزين فشخ، وطريقه كتابتهم حلوه وحضورهم طاغي برضه. القلش بتاعهم مش اللي هو من نوعيه الحزق عشان يضحكك. وحياة النعمة دي اللي بشوف بيها. 2013 نزل مسلسل الرجل العناب، مسلسل تشوفه كده تقول بايخ واوفر ورخيص، بس هو حلاوته في رخصه اصلا، اللي هو انا مش هبذل مجهود عشان اطلع الضحك من بقك، فاهم؟ احنا نعمل اي حاجه في اي حاجه وانت تضحك من نفسك. وعلى نفس النهج والاسلوب العبثي ده طلع لنا المسلسل الايقوني ده اصلا، حاجه كده في اللذيذ منه. بس ايه هي عوامل النجاح اصلا؟ واشمعنى الرجل العناب ايكونيك قوي كده ومعلق مع الناس شخصيات المسلسل بشكل كبير؟ فاكر باخه طبعا، وفاكر كوبايه، فاكر نقيب تيسير فهمي، فاهم؟ يمكن من اهم عوامل النجاح للمسلسل مش ان يكون رخيص ويبان مبتذل، لا، البراندنج بقى، او خلينا نقول الاسم التجاري احسن واوضح. يعني اختيار هشام ماجد واحمد فهمي والشيكو لاسمائهم مش معقول كل مره بيجوا صدفه، كل حاجه بيعملوها لها اسم كده خاطف وبيعلق معاك. والاشهر واللي معظم الناس عارفه الثلاثي باسمائهم زي سمير وشهير وبهير. كل الاسماء دي بتخلي العمل الفني اللي بيعملوه ايكونيك في حد ذاته. ما هو برضه ما كانش ينفع اخلي احمد فهمي في الرجل العناب اسمه يكون اياد مثلا، الاسم من اهم مكونات البطل اصلا. زي مثلا محمد رمضان في جعفر العمده، ما كانش هيبقى منطقي خالص لو اسمه كان شادي. ومش قصدي الاسم وحش او فرفور لو انت فهمتها كده، بس الاسم بيوضح الشخصيه اكتر، ممكن يدي لحامله هيبه او انه يوضحها اكتر هو مين ده. ممكن يبين له روش زي امير عيد في ريفو، شادي وفي سن الشباب لاقي عليه دوره في المسلسل، شاب مطرقع عايز يعمل حاجه جديده وبيعمل مزيكا حلوه كده. المهم هو الاسم مفتاح الشخصيه. والكلام ده مش بس بيتحط في حته العمل الفني، انت لو بتاسس شركه لازم يكون ليك اسم يشد، اسم اول لما يتقال بس خلاص هفتكرك على طول. بس برضو كده مخلصناش، انت لازم تقدم لنا الشخصيه حلوه برضو، يعني ما تنساش. والثلاثي عندهم افتتاحيه الفيلم اهم من الفيلم ذات نفسه، اللي هو هيشدك خلاص. في فيلم الحرب العالميه الثالثه بيقولك بنفسه ان الفيلم ده مش مسروق من الفيلم الاجنبي اللي في المتحف، بس شبهه قوي. والحقيقه هم ما كتبوش، هو قال يقولك بس بيفكرك. والصراحه الفيلم اعلى من الاجنبي يعني. الثلاثي هم رايحين في حته الكوميدي قوي، واحنا خلاص عرفناهم بالادوار دي، فلو عملوا حاجه مش كوميدي ممكن انت كمشاهد ما تصدقهاش عادي، وده حقك. بس اعتقد برضو ان من عوامل نجاحهم ان هم عيله، تحسهم كده انت عارفهم قريبين منك يعني من كتر ما شفتهم مع بعض. يعني نفس فكره الكبير قوي، هو احنا ليه متعلقين بمسلسل الكبير وشخصياته كده؟ برضو لنفس السبب والدوافع، اللي هو انا اول موسم للكبير شفت لمة العيله، الكبير وهديه واشرف وهدرس وجوني وتوماس وفزاع، هي التوليفه دي. فخلاص دول عيله انا متعود عليهم كده ومبسوط بلمتهم، عشان دول دخلوني تفاصيل كتير. شفتهم لما راحوا المصيف، شفتهم في البيت، من كتر ما المشاهد كانت بتدور في اطارهم وبينهم اتعودت عليهم خلاص. هي دي التركيبه اللي انا عايز اشوفها كل مره. وفي الموسم السادس مع اختفاء هديه ومربوحه تحل مكانها، كان في بعض الناس معترض على الموضوع ده، لانهم خلاص شايفين ان هديه مش هينفع يحل محلها اي حد تاني. والناس دول كانوا كتير يعني، ما كانوش مثلا 5 و6 بيقولوا رايهم. رحمه بتعرف تمثل وعامله دور حلو قوي الصراحه،
بصراحه، بس الناس مش متقبله فكره ان حد من التركيبه دي ينقص. هي كده بالظبط، هم عايزينها هي زي ما شافوها وتعلقوا بقى قبل كده، مفهوم العيله يعني، فاهم؟ ونفس المفهوم برضو بعد انفصال احمد فهمي عن هشام ماجد وشيكو، اللي اصلا كان حتمه هيحصل في اي وقت عادي. اكتر الناس كانت زعلانه على اللي حصل، وهم برضو كانوا عايزين يفضلوا يشوفوا التركيبه بتاعتهم هي اللي هم متعودين عليها. وهشام ماجد وشيكو في 2020 حققوا المعادله من تاني في مسلسل اللعبه، مفهوم العيله برضه، بس المره دي عملوا عيله تانية غير اللي احنا كنا متعودين عليها خالص. وبيدخل فيها احمد فهمي في اخر حلقه من الموسم الاول عشان يربطوا لنا كل حاجه ببعض. اكيد استضافه احمد فهمي واللي اختاروا انه يجي في حلقه واحده بس من مسلسل هشام ماجد وشيكو ما كانش صدفه يعني. واشمعنى في الموسم الاول انتوا بتعرفونا عليه؟ ما عشان يخلقوا لنا اكتر ويخلوا في دماغنا مفهوم العيله، ونصدق ان دي العيله اللي المفروض اتعودنا عليها، وان هم مفيش حاجه اتغيرت يعني، عادي الموضوع مكمل مفيش اي مشاكل. وخصوصا ان الفتره دي كان بيدور حوارات ان هم اصلا متخانقين مع بعض على المستوى الشخصي يعني. موضوع السوبر هيرو اللي كنا بنتكلم فيه بالنسبه للرجل العناب يعني، هو طلع حلو وكل حاجه، بس ليه اصلا رخيص يعني، مش قصه كوميدي عشان شيكو وهشام واحمد فهمي، هو سبب الرخص في المطلق عشان احنا هنا في مصر. يعني مثلا هل مفيش قصه نرجع لها زي مجله مثلا؟ حكايات جنسيه بكام يا اشرف؟ هو في قصص كتير زي دي سي ومارفل وكل المجلات الجميله دي يعني. سنه 2015 اتعمل مجله كده فيها شخصيات مصريه خارقه من مجموعه شباب، والمجله اسمها العصبه. بره عن الخيال العلمي والمجلات، احنا في عندنا في مصر ابطال كتير ممكن ناخد قصصهم ونعمل عمل فني حلو كده وهيكون جدع فشخ. كنت من الشرفاء اللي حاربوا في هذه الحرب، اربجيه في ايدي مش دريان بنفسي في حمايه تراب مصر. لا احنا لو رجعنا لاساطير الحضاره بتاعتنا هنعمل قصص وابطال كتير قوي كمان، وده اللي مارفل عملته، اخدت بطل من اصل قصه عندنا في الحضاره المصريه بالشكل بتاعها بتركيبتها بالعالم بتاعها بكل حاجه، شخصيه مون نايت يعني. ودي مش شخصيه جديده لسه ظاهره في عالم مارفل، لا اول ظهور لها كان سنه 1962 اصلا يعني. وده رجع واستنادا على شخصيه اله القمر اللي اسمه خنسو. وزي ما انت عارف او متعرفش ان المصريين القدماء زمان كانوا بيعبدوا القمر، فكان لهم 3 الهه اصلا، منهم الاله خنسو اللي قام عليه مسلسل مون نايت. يعني عندنا قصص اهو، ممكن نرجع لقصص من الحضاره بتاعتنا. لا ومش كده كمان يعني، في شخصيه زي شخصيه رجل المستحيل للكاتب الكبير طبعا نبيل فاروق، ممكن عادي نعمل منها، بس الفكره مش في كون في قصه موجوده. ما هو ممكن نخترع قصه وبطل ونعمل كده، بس هيكون في مجله او كتاب، لكن ساعه التنفيذ ممكن تخيش. واقول لك ليه دلوقتي. عشان تعمل بطل خارق مبدئيا انت لازم تختار له قوه يتميز بيها، وده اللي حصل في الرجل العناب عادي، اللي هو قوي فشخ وبيطير واسمه عصفور يعني من صفاته. تمام خلصنا دي خلاص. تاني حاجه ادينا له نقطه ضعف، ابله سلمى، اللي دايما بتستغله عشان هو عارف الرجل العناب وصاحبه يعني، ودايما بتعمله مشاكل مع دكتور بيرة. وبعد كده هتختار للبطل بتاعك اسم ما تكونش شافه من حد. خلاص يا عم اخترنا له الرجل العناب كده حلو، وعملناه مختلف كمان، ده طالع من منطقه شعبيه اصلا يعني. واعملوا بقى كده نشأة معينه زي انه اتولد يتيم وعم هيصل اللي رباه، يعني في نشأة مختلفه اهو. ووريلنا كده انطباعه الاول لحظه اكتشافه ان عنده قوه خارقه بقى، وخلي كمان الناس تخاف منه، او مش كل الناس بعضهم مثلا، لغايه لما يعرفوا ان دول لازمه وبيحل ازماتهم وهو ما بيتعوضش. وكمان خلي ليه اعداء بالمره يعني، بس قبل كل ده تكون عامل لبس معين، ده لازم يا باشا اكيد. وتكون حاطط مثلا حرفه عليه يعني، دي ثوابت اصلا كده موجوده يعني. وحط له بقى صديق الكفاح او مجموعه اصدقاء كده جدعان بيحبوه، جدعان قوي. عملنا البطل الخارق خلاص، يلا اقول لك بقى لي ممكن يخيش. الميزانيه يا صاحبي، انت عايز تعمل سوبر هيرو بجد يعني، عايز استوديو ما يقلش عن استوديوهات مارفل مثلا. طب انت عارف ميزانيه اول فيلم لسبايدر مان كان كام اصلا؟ كان 139 مليون دولار. انت متخيل الرقم عامل ازاي؟ وده سنه 2002 فاهم. ومثلا فيلم زي باتمان الميزانيه بتاعته 200 مليون دولار، اضربوا كده في 8 الجنيه المصري. بس العائد اللي هتجيبه مثلا من السينما تفتكر كام؟ يعني قصاد 200 مليون دولار في فيلم سبايدر مان نو واي هوم، اقول لك الايرادات كانت كام؟ هقول كان مليار و900 مليون دولار. بس المكسب مش من السينما بس، في مكسب تاني برضه، ويمكن ده اكتر بكتير من السينما. بعد نجاح الفيلم بيتم استغلال الميرش للشخصيه اللي في الفيلم، واللي ممكن تكون كل الشخصيات اصلا مؤثره، حتى لو الشرير اللي كانوا السوبر هيرو بيحاربه. ما هو برضه الفيلم لما بينجح مش بس شخصيه الرجل الطيب او السوبر هيرو اللي بتنجح، هو العمل الفني بينجح كتوتال بقى يعني، بياخد معاه الطيب بالشرير بالعم جين. فانت بالتالي بتبيع كل حاجه لها علاقه بالفيلم عن طريق الميرش، كلبس الاطفال، كالعاب مثلا على شكل البطل او الشرير. يعني على ما اعتقد شخصيه معقده زي شخصيه الجوكر من قبل ظهورها كفيلم لوحده كان ظهر في ذا دارك نايت، وكلنا تقريبا حبينا شخصيه الجوكر، مش كلنا، اتكلم عن الناس السايكوباتيين. وعلى ما اعتقد نجحت اكتر من باتمان اصلا عشان يتعمل فيلم للجوكر سنه 2019.
بس مش هيث ليدجر اللي يعمله المره دي عشان هو مات، واللي كان هو افضل من عمل شخصيه الجوكر اصلا، والشخصيه تفضل تنجح وتنجح اكتر حتى لو هو بيقتل، هو مش شرير. بس ما تسحلنيش بقى في الكلام ده عشان كده مش هنخلص الصراحه، اعمل حلقه مخصوص عن الجوكر. المهم ان احنا موجود عندنا قصص كتير ممكن نستخدمها، ممكن نعمل ونستفيد من كل الموارد، بس برضه هتيجي حته الميزانيه هتخض شويه، وما اعتقدش ان في منتج في وقتنا الحالي ده هيرضى يعمل عمل فني اذا كان في مسلسل او فيلم مهما كان العائد، دي مخاطره كبيره فاهم. وفي الاول وفي الاخر الرجل العناب احنا استمتعنا بيه فشخ يعني، ما كانش ممل، هو حلاوته في رخصه اصلا، يمكن الحته اللي احنا اتميزنا بيها مثلا يعني. هو كده بالتركيبه العبثيه دي حلوه بتضحكك، مش عايزين نعيش اكشن يا عم، انا كده متسلطن، انا عايز اضحك برضه. الاكشن سوقه كبير والمنافسه فيه صعبه فشخ مش سهله خالص، واحنا كمصريين الدم بتاعنا خفيف كده، فهنضحك وبلاش نمخمض نفسنا بقى. حلو الرجل العناب، حتى لما سبايدر مان نزل له في باتل في قلب الحلبة الرجل العناب كسبه عادي، شوف في ثانية خلص الجيم وما عرفش يصد قدامه. ليه بقى؟ عشان الرجل العناب راجل جدع وصاحب صاحبه كده وسندال، والمصري مالوش زيه برضه اصلا. فكك بقى من عقدة الخواجة وشجع صناعة بلدك. بس لو عايز تطير ويبقى عندك قوة خارقة دوس سبسكرايب كده واعمل لايك وما تمشيش كده. يلا صباحكم ومساءكم لذيذ.